انسجاما مع الرؤية ديال صاحب الجلاله الله ينصرو في هذا الميدان ديال الهيدروجين، وتبعا للتعليمات السامية واللي جات في الخطاب السامي ديال عيد العرش، اليوم يتم التنزيل ديال هذا l'offre Maroc ديال الهيدروجين. كان اجتماع، هذا الاجتماع خلانا باش يكون واحد الالتقاء ديال خمسة ديال الفاعلين كبار اللي هما وطنيين ودوليين، اللي عندهم حاملين تقريبا ستة ديال المشاريع، و la capacité يعني الاستثمار ديالهم هي 319 مليار ديال الدرهم اللي غادي يكملوا هذه المشاريع ان شاء الله في المستقبل. هاد المستثمرين هما مستثمرين اولا وطني، كاين الوطنيين، كاين كذلك الدوليين، كاين امريكيين، كاين اوروبيين اللي فيهم فرنسا واسبانيا والمانيا، وكاين كذلك يعني دول العرب الشقيقة اللي هي السعودية والامارات، وكاين كذلك في الاخير يعني مجموعة كبرى من الصيني الشعبيه. هادو استثمارات اللي هي جد مهمة اللي غادي تقوم بصناعة الهيدروجين يعني في واحد العدد المناطق، ثلاثة المناطق اللي هي غادي يكونوا فيها الاستثمارات، اللي هي الداخلة والعيون وكلميم، واللي غادي تخلي انه هذه الاستثمارات الواعدة ان شاء الله غادي تستجب للديناميه الايجابية اللي بغاها سيدنا يعني في هذا الموضوع ديال الهيدروجين. هذا الشيء كله تعمل بواحد المنهجية على حسب واحد العدد ديال les critères اللي واحد الشفافية اللي كانت فيها واحد la commission اللي اشتغلت، واللي اليوم حنا كيظهر لي بانه غادي بداية اليوم ديال الانتقاء ديال هاد الناس اللي غادي المستثمرين اللي غادي يشتغلوا معنا في السنوات يعني المقبله.